باش نديرو السبته ونديمارو في هذه السلسله، لازم نولو بالزمن لل marche arrière. كي كان في عمري 12 سنه، العام اللي اخترعوا فيه الكرموس اليابس، نهار كان على بالي الممثلين في الافلام كي يتيروا عليهم برصاصه يموتوا صح، يا مات الغفله، نهار كانت القرعة قازوز دير دوميسان. l'essentiel، واحد الخطرة ذاك الوقت في عطله الصيف كنت في الدار نتفرج في ال catch مخلطه مع راندي اورتون وجون سينا، you can see me، ودخلت يما: اسمع، انت روح عند فوزيه مرت فاتح، قولها قالت لك يما سلفي لي القفطان الاخضر والكراكو الكحل، وعاود ولي في الطريق الاخرى، بالك سامية الجاره تشوفك. وين نروح؟ راني نتفرج يما، ما نروحش، montez خمار وروحي انتي. ايه، طوال لسانك، نوضي نوض جن يركبك ان شاء الله. ما نروحش عند فوزيه هذيك يما، مانيش نهضر مع رمزي وليدها. لا، ماكش تهضر معاه؟ واش دار لك؟ هو تبلاني، قال لي يما طيب خير من يماك. عاود رجعت له، قلت له يماك قزانه، حكمني بغزة، دار لي خريطة في يدي. قلت له فاش ناكلوا الفلاش في الحراش، وما يهضر معايا ماني نهضر معاه. شوف، والله ما تروحش غير ما راك عافسها معايا. لا يما، وراكي هامله. خالك سفيان راح يتزوج السمانه الجاية. قولي والله. ايه، تفكرت يما، البارح تلاقيت مع رمزي ولي طاطا فوزيه في الجامع وتسامحنا، قلت له سمح ناكلوا التفاح في مفتاح. هي الكلب، دوكا تسامحت. هو اجري تجيب واش قلت لك، العشية نروحوا. l'essentiel، ضربتها بجريه عند طاطا فوزيه، جبت واش قالت لي جيب ومديتهم ليما. العشية كي بدات الشمس تتسرسب، شارجات يما الكابا تاعها باش طايط، وغسلت figurité، لبست حوايجي، رمات يما فوق الكابا شغل الجمل، وقلعنا لدار ماني. غير وصلنا كان في استقبالنا خالي سفيان عند الباب، هو العريس. خالي هذا متعدد الخدمات، ça dépend، خطره يخدم maçon، خطره يبيع الخضره، خطره في الشركه، خطره يبيع الخبز، شغل انسان عشوائي. الكلمة تاع تلفت لي تلفها لها، ما فهمتش كيف راح يتزوج. عنده فيسبوك اسمه الريحان، داير photo profil تاع مقنين. المهم، سلمت عليه يما: سفيان واش راك؟ لاباس. زدت سلمت عليها انا: واش خالو؟ اه يا الباندي، كبرت. هو كبرت خالي، داروا لي l'engrais. المهم، دخلنا لقينا جيش حفتر مصطالين في الساحه، خوالي، خالاتي، ماني، جدي والذراري بالكمشه. تبدا تسلم على المغرب تكمل مور العشاء ب10 دقائق، ما يخلصوش. في هذه اللحظة رحت للكوزينه نشرب بالماء، نشفت من الطريق، فتحت الفريجيدار وقد لمعت عيناي، شفت طبسي معمر دلاع وما عرفت وين نبدا. مع العطش اللي كنت فيه بديت نطبع في الدلاع، هبط يتزحلق الكرشي. وبينما راني نهضم سمعت واحد الصوت جاي من الصالون: اروح باي، خصيتني، تخدعي الكل. وشنو هذا؟ المصارعة الحرة راهي صاريه في الصالون. كملت رحيت كلش ورحت المكان صوته صفير البلبولي. مع فتحت الباب لقيت وليد خالتي ووليد خالي دايرين combat ويتقارشوا. الاول وليد خالي بوعلام، نعيطوا سنطيحه، اذا دخل فيك بدماغ تولي ما تفرقش بين الماء والقازوز، وجاي شغل احمق، عنده حبه كمساره بلاصة عقله، غبي الله يبارك، jamais جاب معدل فوق الربعه، الشجرة تاع الزيتون ذكية عليه. والاخر وليد خالتي باهيه، نعيطوا له قفريطه، وين يكون مشكل تلقاه épinglé ثما. الهواية المفضلة تاعو يضرب ذراري صغار يبعثهم يبكوا، قبيح بزاف. l'essentiel، كي شافوني دخلت عينهم برقت، شغل خلاص وكمل ال complot. وا موحى جيت؟ لا، راني في الطريق، دوك شوية نجي. سنطيحه، مازالك حمار؟ خلاص هاك بديت تكبر، ريقل عقلك، دخلو يخدم في كاش وزير، ما تخليش حابس. راك تشوف موحى، قد ما قريت تبقى محنقف، ما حاب يتثقف، ما حاب يفتح الطاقة تاع مخو يدخل شوية هوا. يا سنطيحه، واش معناتها الهضرة هذه؟ يمك حياتها كاع وهي توكل فيك في السلق حرفي، باش يجي هذا يقول لك هكا. وبينما راني ندير في النميمه، سنطيحه ولا زوج خطوات للور ودخل في قفريطه بزليف، وقفريطه رفد الطابله وخبط بها سنطيحه للظهر، وتخلطت بالكراسه والكيسان تاع القهوه، واحد يتيري والاخر يرجع، صرا WWE في الصالون. وفي هذه اللحظة انفتحت الباب: سنطيحه، قفريطه، رانا في مأزق. هاي، واش راكو ديروا هنا؟ والو خالي سفيان، سمعنا باللي فاميلتنا تاع فرنسا مجايين، رانا نيطوايو في الصالو، راه معمر دخش. شوف الخيوط تاع رتيله كيف راهم فرشين في الكوانه، كون يجوا يشوفوا الحالة هكذا نشبعوا بخس. تتمسخروا بيا ولا كيفاه؟ طابله على راهي مقلوبة. ايه صح، راهي مقلوبة، لا خاطر الاخر قالك باش تبعد العين وتهرب الحسد من الدار قلب الطوابل. وشنو؟ والكيسان على راهم مكسرين ويتلوحوا في الارض، يهربوا بهم الجنون ولا كيفاه؟ لا لا خالي، شوف، انا وموحى وقفريطه كنا نصلوا في العصر، وكي كملنا نرفت يديا في السما ودعيت، قلت يا ربي بعد البلا والمر وطيح الضر واللي ناوي الشر من هذه الدار. انا غير قلت السلام عليكم ورحمة الله طاحوا الكيسان وحدهم، تما طاح الشر. ايه، كبرتوا وطوالوا وذنيكم وليتوا تتمسخروا بيا، اليوم نبلاكيكم. وفي هذه اللحظة خالي سفيان نحى البليغة 47 من رجله وبدأ يتقدم جهتنا، فيلم رعب direct، شغل عملاقة وجاي. سنطيحة، قفريطة، الباب امامنا والعدو امامنا، كيف نديرو؟ خالي سفيان يلبس 72، عنده رجل تحت النين، لو كان يصادفك بالبليغه هذيك يدير لك فلتر في وجهك. موحى، حان وقت التسلل، واحد، زوج، ثلاثة، وضعية الأفعى هيا. غير الحق عندنا ورفد البليغة باش يشنترنا بها، تزحلقنا له تحت رجليه. درنا له تيبو، تسرسبنا من الباب. وهنا ضرب البراك في راس خالي سفيان، جاتو la sonnette تاع الحماية المدنية في مخو، حكمته الرعاشه من الغضب، jamais تقلق في حياته كيما هذا النهار. ولبس بليغتو، قلع مورانا يجري وعينيه حموره ومطرونقلين، يبان زومبي، لو كان يحكمنا في هذه الدقيقة يسكرفجنا. l'essentiel، بدا يدير في عملية التفتيش، الدنيا قلبها، الشنابر تاع المنزل كاع خلوضهم وما لقاناش. اقسم بالله ونحكمهم غير نحشلهم وذنيهم، حق ربي غير اليوم نرقدهم. ليل complet هو يقلب علينا حتى شرقت الشمس. اسمع موحى، انا ظهري انحنى، اين نخرجوا؟ وين تخرج سنطيحه؟ الدعوة راهي مسركله برا، لو كان يحكمنا خالي يعجلنا. بصح موحى، يقتلنا خالي خير من نموتو هنا، الرئتين تاوعي فرغوا، مانيش respirer كاع كاع، مانيش respirer سنطيحه. الله غالب، قفريطاني فوق كبير، دانا كاع الاكسجين. او خالي حوس ويدور في ال chambre وال hall، وحنا فوق الضالة داخل بالتياها، ولو كان يحكمنا عشية سنطيحة يولي باتنجال مقلية ويجبد لي عينيا وقفري طاير حيه. وفي هذه اللحظة الغير جميلة سمعنا صوت خالي قدامنا. الله أكبر، موحى قلبي، وش بيه؟ مانيش عارف، بس ولا مازال يخبط؟ وقيل ما كاش، هو قاع هرب. جماعة، رانا في ورطة، خلصت علينا نموتوا فوق الضالة، الله غالب. سنطيحة، صليت العصر؟ موحى، ياك 12 سنة ندخلوا للجنة ما نتحاسبوش. هي normalement هكذاك، بصح حتى 12 سنة وراسك في عمره 30، جهنم ما تاكلك خويا سنطيحة. وبينما رانا نعيشوا اخر لحظات حياتنا داخل بالتيار، فدها خالي سفيان لقانا لداخل. اروح الله، قفريطة من الخلعة دار روحه ميت، وحنا بدينا نفطنوا فيه: يا قفريطة، لا خليتني وحدي، علاش؟ شكون يسرق معايا المشيمشة دوكا؟ وسنطيحة ما تفهم اذا راهو يبكي ولا يضحك. مهم، خلطناها بالبكا والخناين. خالي سفيان كي شاف المشهد هذاك تلفت له، رمى البليغة وهرب. غير راح قفريطة ناض وانفجرنا بالضحك وسقنا يدينا مع بعض، شغل تمت الخطة بنجاح، شينا هالو. ديقة في هذه السمانة خالي سفيان وال mariage، القازوز والكراسة في دار ماني، كاين عرس. allez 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 خالي allez. في النهار ال deuxième سمانة قبل عرس خالي، كنا مصطالين انا وقفريطه وسنطيحه في الساحة تاع المنزل، نتلاوحوا في الارض ونقصروا. حكمنا ال vide من الكرع اللي توجع. موحى، تعرف بيزاكوفيتشي؟ شكون هذا؟ joueur تاع مولوديا؟ لا لا، هذا هو اللي اخترع الكازوز. اخترع الكازوز؟ واش من كازوز بصح؟ قارص، تشينا، fraise؟ لا لا، هذا اخترع جو اناناس. اسكت سنطيحه اسكت، jamais جبت معلومة مفيده. او راك غلط سنطيحه، اللي اخترع الكازوز اسمه حمود. والله ما كاينه منها قفريطه، تعرف خير مني، اللي اخترع الكازوز اسمه بيزا فيليسكي. شفت كيفاه سنطيحه؟ باش تعرف بلي انت معاود السنة في les cours. اسم المخترع اللي قلته لنا الاول راك نسيته. المرة الجاية تكون تراجع في دروسك كل العنب باش يلصقوا المعلومات في عقلك. l'essentiel، بينما رانا نتبادل اطراف الهضرة وسنطيحه كلاطالي راسي بالغباء تاعو، سمعنا صوت الطبطيب في ال portail. اسمع، واحد ميبوجي، انا نروح نفتح. لا، انت تفتح، راك طايح علينا امبراطور، كنت البارح فتحت لخالتي سليمه. وانت واش دخلك؟ ال portail تاعكم؟ لا لا، ال portail تاع ربي. قفريط اسكت، سنطيحه بالله فمك، دوك انا ننقذ الموقف. شوفوا، باينة بلي تكون جاتك خالتي. انا نفتح الباب، قفريطه تتسلم عليها، سنطيحه ترفد لها الكابا. آه خلاص اتفقنا. رحنا ناحية ال portail، جبدت الكروشي تاع الباب à côté وتقابلنا خالتي وهيبة. خالتي وهيبة هذه هي يمات اختي، راني نقصر. المهم، خالتي هذه تسكن في فرنسا، ما نعرفوهاش، حكاو لنا عليها، انا اشتغل في تصاور. جات هي وليدها وبنتها صغار، شاده فاليزه في يدها اليمنى و caniche شادته بسلسلة في يدها اليسرى، لابسه manteau تاع جلد وضربه فيها نواظر black béret كحوله، تبان vendeur. ايا بدينا نسلموا عليها ونربحوا في الملاحة كش ما يفتح لنا ربي بكاش تريكو شباب ليحاتو في الفاليزه. ايه خالتو، عندي بزاف ما شتكش. كيف عندك بزاف ما شتاش قفريطه؟ علاك نهار شتا؟ خالتو وهيبه، جيتي في الطيارة ولا في البابور؟ جات بال vélo. سنطيحه، لا ما تبلعش لغبك. خالتي في هذه اللحظة بقات تشوف فينا ومكمشه وجهها، قالت وقيل راني غلطه في الدار، ما حلبتناش، دخلت direct. Allez وسيم، كاترينا، زيزو، entrez. شرشمتنا يا موحى ولا غرقلاتنا يا قفريطه. موحى، كاينه حاجة زعزعت لي راسي دوكا. وشنو؟ كي كانت خالتي داخله قالت وسيم، كاترينا، زيزو دخلوا. وسيم وكاترينا ولادها، وزيزو شكون؟ سؤال غبي، زيزو الكلب تاعها. اها. مهم، خرجوا الجنود من مضربهم، خالاتي ويما وخوالي خالتي وهيبة يعنقوا يسلموا، مرت خالي رافده كاميرا اللي تمشي ب les piles وتصور، ودخلوا كاع للصالو. قفريطه، هذو لم يزغدوا هكذا، جا كريستيانو؟ والله ما فهمت، وسنطيحه وراه؟ ايه صح، سنطيحه ما كاشو. وبينما رانا نتساءل وين راح، لقيناه جا وجايب ال caniche تاع خالتي في يدو واسنانه تشرق من الفرحه. واش سنطيحه هذا لا جبته؟ مدته لي خالتي وهيبة، قالت لي ضرب به الدورة يشم شوية ازهار، باينة باللي كي شافتني عرفتني باللي شاطر ونعرف الكلاب. لا لا، شفتك صامت، هي تخطوي وانت موراها، ليكيداتك بال caniche، بهدلتنا. على بالك انتوما غيورين كيما حلبتكم راكو تهضروا هكذا. بقات لي 2000، انا راح كش ما نشري الزيزو ياكل. ايه روح روح شري الزيزو يا الرفاد، كلب عنده اسم شباب عليك. سنطيحه ذهب يمشي بال caniche وطايح ستار في الطريق، راح للحانوت ما نعرفوش شرالو، عاود ولا قدامنا يلعب معاه في الساحة تاع الدار ويهضر معاه بالفرنسي. مشى بها 10 دقائق، زعما فرماطاه ولا مربيه على يده. ايا جبد واحد ال sachet من جيبو وبدا يوكل فيه. رانا نشاهدو حتى لقينا caniche طاح في الارض وبدا يتخبط. وفي هذه اللحظة جت خالتي وهيبة: يو زيزو. Qu'est-ce que je lui ai fait؟ رحنا انا وقفريطه لعندو نقرعجو واش كاين، لقينا سنطيحه شاد ال caissier pâté حار في يدو. Mon pauvre chien. زاد تخبط شوية ومات، راه جوب ال pâté حار مسكين. الايام تمشي، الساعات تمضي، وعقرب الساعة يدور. خالي بدا يلاشي الخبز في ال sachet وراه برا يدور، والله ما على بالو اذا طابت ولا انحرقت ولا راي في ال four. داخلها سهره غاوي prêt à demain وعرسو بقالو 2 jours. اليوم كنا في الصالون تاع المنزل، انا وسنطيحه العقل الفارغ وقفريطه وكاع العائلة الكريمة بالخبز والزبده. احنا كنا نقصروا على الرئيس بوتفليقه وين يسكن. شوفوا، كاين واحد البلاصة تحت الارض يسموها سيدي خندق، وكاين ثم قصر كبير ابيض، ثم هو يسكن. لا لا، غير ريح ما تخرط، هو يسكن في وسط البحر. شفت وين جاية هذيك القلعة تاع برج الابطال؟ غير ثم، ماشي بعيد عليها بزاف. يا ودي لا لا، بوتفليقه يسكن في المحكمه، ما لا سموها محكمة parce que هو اللي يحكم. L'essentiel كنا نتيرو برك، والله ما على بالنا وين جات هذه المعلومات. وكانوا ايضا بنات صغار يلعبوا الدويره ولا براقي ولا je sais pas les impôts، وحاكمين واحد ال bébé صغير، والله ما على بالي وليد من، ويخربشوا له في وجهه بالماكياج، رجعوه tranche بيتزا، عمروه طلامس. والطامه الكبرى خالاتي كانوا في 6 ولا في 7 متفرشين في الارض، متكيين على الحيط وحاطين المخايط في حجرهم. كما قال ابا باسينا في كتابه الحشيش ما ينوش في الحيط: اذا تلم النساء في الصالو التلفزيون يطفى ولسانات طوالو والمخايط في الحجرين يتكالو. وتبدا الاولى: اي سمعتوا واش قالوا على وليد حسينه مالو؟ فاعلم ان التمنشير راح يقلع بال pédalo. وفي بيت دارجي اخر يقول لك: اذا خرجت عن القطيع راح تشبه تقطاع. كاينه خالتي مسكينه راجلها مريض ما جاش، زلفوها بالتمنشير، جلسه complète عليها. شتي بعد عرس خوها ما تجيش، وش يحسب روحها هذه؟ انا كي قلت لكم ديك النهار هاجيره متكبره قلتوا لي تغيري منها. لا لا، عندك الحق، كلات وشربت كبرت تقرات وطوال عروقها في هذه الدار، ودوكا ولا تعز فينا طلا سوت سعدها ان شاء الله. ايه يا خالتي. وفي هذه اللحظة تدخل خالتي هاجره بالكابا والنقاب و sachet فيها زوج كايره حليب. خالتي هاجره هذه من اسمها باين بلي لسانها l'autoroute، يعيطوا لها هجرس، حرطانيه، خطره جات كلات بطاطا بشور. مهم كي دخلت عم الهدوء في المكان، وهنا صرات العاصفه. انطق فريطه وقال خالاتي: راهي جات خالتي هاجره، على قلتو حسبه روحها ومتكبره، انا على بالي صح ما تجيش. ايا قفريطه، باك واش درت؟ واش درت؟ ما درت والو، شوية فيضانات برك. ايه واحد المسمومات كنتو تقطعوا فيا، نعرفكم كي تتلموا هكذا ما تطلقوا لا المكسل لا المعوج. وش بيك هاجيره ديري على طفل صغير؟ باينة بلي يكذب. ندير على طفل صغير؟ قفريط انا رضحته ما يكذبش. نتوما اللي لساناتكم مهرس تهضروا في الطبسي والكاس يا المكرطات المنجرات الراشيات. انا قلت لكم خالتي هاجره رصاص يتهاطل من لسانها، غلطت حياتهم كي هضروا عليها قدام قفريطه. يا خالتي بعدما شبعوا سبان بالهريسه والمايونيز لم يتحملوا المزيد وناضوا كانوا خارجين. زعما واش معناتها كي وقفتوا هكذا؟ تتحاماو ولا كيفاه؟ ايه parce que لقيتوني وحدانية لا كتاف لا حلاف وراجلي مريض، دوك ندير لكم ساعتكم في يدكم. وهنا خالتي هاجره ضربتها بجريه للكوزينه، جبدت فرشيطه وعادت ولات وبدات تدير في حركات واصوات غريبة تاع الكونغ فو وتروش بالفرشيطه عليهم. خلاص طلع لها القرلو، بدات تهدر برك. يوها رواحوا لهنا، مازال ما تعرفوش هاجره الهجرس كي تقلق واش دير. داني داني مازالني على ديداني ام بزاكا داتيكلو. وفي هذه اللحظة سمعنا صوت الطوموبيلات يصونوا برا وال poste يقربع. خالتي هاجره رمت الفرشيطه من يدها وخرجت قرعج واش كاين، وخالتي كاع راحوا موراها. ترونكلينا كاع راسنا من ال portail ولقينا زوج طوموبيلات اكسونت والتون قاريين، وهبطوا منهم 4 رجال وخالي سفيان. زعما شغل هذو هما صحابو فوقت الشدة. ايا دخلوا وبدا يعيط: يما هاتي هاتي الكاباني راح الحمام. وانطلقت زغريت. سفيان وحنا نسا نبقاو هنا كاليتنا الميديتي، علاه ما تدوناش الحمام تاع نسا نشلبطو شوية ونجو، خسارة فينا تكيسه. يا هاجر اختي توما تكيسوا البطاطا في الكوزينة وتورقوا شوية شلاض الله الله، وتمرسوا الطوماطيش مرصوات وترابوز روديه تجي مكفنه مع البصل. الحمام كاش نهار. يصفر وجهك يا سفيان، روح الله يجيب نسيانك ويعوج لك اسنانك ويقلي مصارنك ويسكر بيبانك، الله يعطيك العمى والمشاكل للسما ويقطع لك الماء ويبيتك في الظلمة. هاجره كانونساز، هاجره تدعي عليا فيها ما تعرسي، ياك على بالك بلي انا معرسان jamais طلع عليا ربح. ما كفاوكش واقين الله يغطسك. خلاص هاجيره خلاص اطلقي سراحي. وهنا جات ماني رافده كابا ومدتها لخالي سفيان. خالي انتو معاك؟ وين تجو؟ راني رايح la foire، نتوما 3 ريحوا هناك ما يبحثوكم تشرو. خالتي هاجره قولي له يدينا معاه. خلاص خلاص نمشيو نروحو. L'essentiel طلعنا في سيارة صاحب خالي، صطالينا في الكرسي l'arrière، هو ركب l'avant وصحابه الاخرين ركبوا في السيارة deuxième وقلعنا. دحمان راك داير حداد؟ كيف قلت لي سفيان وشنو حداد هذه؟ يشعل ال poste ماناش في جنازه. نسيتو كاع. شعل دحمان ال poste وبلاصه سيدي وبدا يدور واحد الغناء كي تسمعو تعرف باللي اللي راه يغني يلبس قشابيه. وبعد ما ضربنا ساعة في الطريق وصلنا للحمام، هبطنا، دخلنا في الباب، لقينا واحد السيد. السلام عليكم حمامجي. وعليكم السلام خويا، على بالكم والله ما كاين الماء. ما كاش الماء؟ كيف ما كاش الماء؟ هذا حمام ولا citerne؟ شوف خويا، الحمام هذا عنده 30 سنة، jamais صرا هذا المشكل، هذا وين حبس، ما فهمناش ال problème وين راه. ايه، بالك عندكم بزاف ما خلصتوش les intérêts على بيها. تلعب مع الدولة، تمريض. انا خطرة درت سمانة retard ما خلصتش الماء، ولات الزيت تاع الطوموبيله تخرج لي من العين. او غير خلصوا يا ودي. واش نخلصوا خويا؟ الماء تاع الحمام يجي من تحت الارض، واش دخل الدولة في الوسط؟ اما لا خلصوا الغاز. المهم خلصوا وخلاص ويبقى على خير. عاودنا خرجنا من الحمام وركبنا في الطوموبيل وقلعنا نبحث عن حمام اخر. مشينا واحد النص ساعه، لقينا plaque مكتوب فيها حمام معدني. دحمان، ها هو حمام، قاري قاري هنا. خالي سفيان، على راهم كاتبين حمام معدني؟ نعوموا في السعيدة ولا كيفاه؟ اسمع دحمان، هذا الطفل اللي راه يهضر ماشي وليد اختي، تحب هبطوا هبطوا. زدنا هبطنا، غير جينا داخلين قابلنا واحد السيد اخينا هو مول الحمام، قالنا حبسوا حبسوا، راكو داخلين. كيفاه؟ رانا داخلين للصطاد، باين نصد من حمو. يا ودي واش تحمو؟ رانا غالقين. غالقين؟ كيف غالقين؟ الناس تغلق على 6 تاع العشيه. لا لا خويا، لقينا كلب ميت في الماء داخل، الريحة راهي تزلفط. ما تمسخارش. غير سمعنا بحادثة الكلب هذه درنا direct تشبكنا في بلايصنا وانطلقنا. اه يا دحمان، على حسب الشوفه ما راحش نحمو اليوم. normal، دوك نشوفوا حمام واحد اخر نفروها ونولو. وبعد زوج سوايع من البحث المتواصل وخالي بدا يطلع له l'acide للراس، لقينا حمام كبير والناس داخله خارجه انتيك. هبطنا وجينا داخلين. في الدخلة خالي سقس الخدام: خويا، ياك ما كاين حتى problème؟ كلش réglo، الماء كاين، الكلاب ما كاش. كيف اخويا؟ ما فهمت والو والو. دحمان، هيا نصدمو. دخلنا، بدلنا حوايجنا، لبسنا البلايغ تاع النيلو، غير جينا داخلين للماء راحت l'électricité. صفر وجهك يا سفيان، روح الله يجيب نسيانك ويعوج لك اسنانك ويقلي مصارنك ويسكر بيبانك، الله يعطيك العمى والمشاكل السما ويقطع لك الماء ويبيتك في الظلمه. في الاولى نقولوا معليش، قالوا لنا ما كاش الماء. في الثانية لا يا حليش، لقينا كلب ميت في الماء. في الثالثة زهر ما باقيش، لقينا روحنا في الظلمة. خالي يا خالي، عندك زهر ولا موش بالي؟ او غير روح رقي، هذه عين ولا كش راكالي. اليوم هو اليوم الأخير قبل العرس، وعلى 8 تاع الصباح كنا قاع مفرشين في المطارح، الدار مشارجية، النساء في كل مكان، الأطفال في قاع الكوانات، وأنا وجماعة الخيار قفريطة وسنطيحة راقدين في ال carrelage. لا غالب، أمة محمد قاع راقدة معانا، الفراش ما يكفيش. قفريطة كان راقد على صدره ورجليه مبعثرين، يبان طاح من كاش باطيمة، وسنطيحة راقد ساجد، ما فهمتش إذا الإيمان يجيه كي يكون راقد ولا ما نعرف. وفي هذه اللحظة بدا الخبيط في الباب، بب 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 بب. موحى، شنو هذا؟ ما نعرف قفريطة، وقع راح نموتوا. اي موحى، وشنو هذا الحس؟ هجوم العمالقة واقيل. اي زبيدة، وشنو هذا الجقجيق؟ ما على باليش هاجيرة، كنت راح نفتح الباب وخفت. اه هذو ال FBI صدموا واقيل. وهنا نهض سنطيحة صاحب الرأس الأسطواني وبدا يفتح الباب غير بالعقل، وحنا نستناو غير وقت يصدموا جماعة أشرار يلحونا بالواحد. ما نكذبش عليكم، انا نمرق من الصوالح هذو، بابا ركب لي الخلعة من الحكاية تاعهم في التسعينات نهار كان الرصاص يتسير في السنيوات. l'essentiel، غير فتح سنطيحة الباب ويطل خالي سفيان. يا حي، هذا انت خالي، نوض لي المعدنوس في قلبي من الخوف. وزادت ناضت خالتي هاجرة وراحت ليه. سفيان، اسمح لي، انت لا حشمه لا زربوط، لا راك تبومبي في الباب صباح ربي ونسا راقدين. الواحد كان ينوم في الشجر تاع البستان، الله الله جاي تنوض فيه، انت انسان ولا sachet؟ هاجيرة، ياك على بالك بلي غدوه ان شاء الله العرس، وانتم راكو كي الموتى والدار راهي معمره غبابير. نوضوا ديروا شوية ménage، ريقلوا ال visage، ديروا nettoyage، طيبوا الشوربه، ما على باليش، ديروا الحفايس اللي يديروهم في العرس وخلاص. هكذا حاس روحي رايح للحبس ماشي راح نتزوج. وذهب خالي ما نعرف وين راح، وبدات الاشغال اليدوية العرسيه. روح للدوش، جيب ال balai، الماء في ال carrelage و nettoyer، اصلاح الساحة و escalier، اليوم بينا يا فرح خالي. دخل الطوابل والكراسه، ركب ال bâche، جيب الطاسه، جيب الصانيب والكاسه، في الكوزينة غسل الطباسه. درنا كاع الاعمال الشاقه، عييت حق ربي. وبعد مرور بزاف ساعات لحقت العشية مساء، جا خالي سفيان وزوج صحابو وبداو يركبوا في التنده تاع العروسه، هما يبلاصو وانا وقفريطه وسنطيحه نمدوا لهم في النوار والسلوكه. وبعد ما فيناوها كملوا كلش، خالي جاب لهم طبسي دلاع وقرعه غازوز، هو غير حط لهم الصحن، قفريطه رمى يدو في الطبسير في morceau دلاع طبعوا في فمه، خالي خزر فيه وضربه بكف الدلاع 6 متر من نيفو. كي راحوا صحاب خالي جاو خالاتي وبناتهم كاع في المكان اللي راح تصدر فيه العروسه، وسنطيحه جاب دربوكه ما نعرف كاع وين نلقاها وبدا يطبل، هذا في من يصلح. وانا وقفريطه صدمنا في الوسط وبدينا نشطحوا. قول الصح وما نكذبش، قول الصح وما نكذبش، قول الصح وما نكذبش، وعلى حبيبي ما نصبرش. وبينما الحالة راهي مخلطة بالتدربك وشطيح، عاود ولا خالي مكشر عن أنيابه. اي حبس حبس، واش انتوما قريش هنا؟ راهي 10 تاع الليل، الناس راهي راقده وانتوما تقربعوا. سفيان، واش بيك؟ لازم تحل فمك انت ولا كيفاه؟ خلينا نفرحوا كي الناس. ملي حطيت شطايطي هنا وانا نشوف المشاكل بزاف. هيا ولا غير بزاف، راح تعرس ولا رايح l'armée انت؟ هيا ينسى، صفقوا صفقوا، سنطيحه دربك لنا واحدة شابه. قلبي عزول عليا، ايوا ايوا شوفوا حبيبي كي يبغيني. وفي هذه اللحظة خالي سفيان لم يتمالك نفسه ورمى روحه في الوسط وخروض الحالة باش طيح يرقص بال à l'envers. خالي سفيان ولا غير قلبه بياض من ذاك برك يحب يلعبها واعر. بعد ليلة مليئة بالشطيح والنطيح والدربوكة والتقربيح حتى 5 تاع الصباح ومارسنا كاع أنواع الرقص سهرة أهل قريش. بدينا نديغونفلاو من العيا وكل واحد وين راح رمى روحه ورقد. جاء الصباح وبدأ يوم الحسم، اليوم الذي سيتحول فيه خالي سفيان إلى بنادم يدخل بكري للدار، يتحول إلى إنسان كيعيطولو في التليفون قدام أصحابه يقول لهم الدار ما يعيطولي، يتحول إلى ذلك الشخص اللي حياته محصورة من الخدمة للدار للحانوت، يتحول إلى هذاك اللي اسمه مكتوب في ال carnet تاع كريدي وأمامه مجموعة من الأرقام. هذا هو اليوم الذي انتظرناه وانتظرتوه طويلا، إنه يوم العرس. على 10 تاع الصباح كنا أنا والثنائي الغارب قفريطة وسنطيحة في ساحة الدار التي راح يقام فيها الزفاف، وبدأنا بتستيف الكراسة هنا وهناك. اي موحى الكراسة هذو شكون يريح فيهم؟ سنطيحة ما تبداش تتمغبى عليا صباح ربي، يريحوا فيهم الروحانيات. ستف ستف. كملنا استفنا كراسة هنا لهيه لهيه خر من هنا، وبداو نسا ياتونا من كل مكان ورافدين في يدهم اشياء صديق وشنوهم. وحده رافده السكر، وحده رافده service كيس تاع الماء، وحده رافده كراطن تاع البيض، شغل تاوسه ولا ما باش كيفاه. وبداو ينتشروا في ساحة المعركة، كل وحده حكمه كرسي والاطفال مسطالين في الكراسة l'arrière وقفريطه يحاوس فيهم. نوضوا نوضوا هذو تاع النساء يا سنطيحه، اروح ريح متالف في الذراري دوك يتحموا فيك. وفي هذه اللحظة لحق ال cortège تاع العروسة، خرجنا بكل سرعة لبرا، جابوها في طونوبيل اكسبريس بيضاء، ما فهمتش اذا جابوا عروسه ولا فيا جبصل، وقيل تقاليد تاع دارهم هكذا، العروسة تروح في طونوبيل زايدة في الثمانينات باش تهل البركة. وبدينا نصفقوا ونغنوا مرحبا بك يا العروسة مرحبا بك. وبدا العرس والدربوكه تهرس، طاكسي لي حبسه عند بابو، عرس خالي العزيز بصحابو، وراهي الدور. ايا العشية كاع بدات التحضيرات لل cortège تاع خالي، رحنا لواحد المنزل تاع صاحبو وبداو يستيكو فيه، تحفيفه راسي ال moustache، تدويشه والما في الطاس، monter ال costume بريو في الراس، صفق صفق زاهي والعرس. خالي هنا كان حس روحو امبراطور، رجل فوق رجل مريح في الكرسي ومعوج فمه. امين حوتي بالثالث بن عروس اولست انت ساقينا؟ اسقني كاسا حتى ارى البالي فاسا. وبعدما تريقلت الحالة التبياش والتقلاش marche arrière ما كاش، خرجنا من دار صاحب خالي وتمونطينا في طونوبيلات، ركبنا مع واحد السيد jamais شفتو في حياتي، المهم بلاصينا روحنا في الوسط. ايا قلعنا cortège وخالي سفيان خرج من الكارو وبدا يشطح، يا خالي تهوى العريس وشاك دير، ولو كان نطيح كيف العروسة رجعوها لدارهم ولا واش؟ l'essentiel رانا رايحين في الطريق والغنيه تاع جوزيفين جوزيفين ما درتي فيا دايرة حاله في les baffles. واخيرا وصلنا لواحد البلاصة قارينا فيها، هبط خالي سفيان وبداو كاع يهبطوا من الطوموبيلات. محا واش كاين؟ كاين لوبيا دواره frites omelette شطيحه عداس purée روز زيتون. مسخر بيا كيف واش كاين سنطيحه؟ وهذو لا هبطوا كاين accident يا صاحبي، تخمم غير تخمم تاع الاشرار. واش من accident؟ هبطوا يتصوروا يتنفسوا شوية ودوك نولوا للدار. سنطيحه حق ربي غير تبهدل. المهم هبطنا معاهم، تصورنا غنينا صفقنا، وخالي طايح مايكل جاكسون الغاشي قاعد تتصور معاه، وعاودنا ركبنا وولينا للدار. لحقنا هبطنا من السيارات ولقينا غاشي يستناو في خالي باش يسلموا عليه وسط اصوات الصغاري تاع النساء. وفي هذه اللحظة جا عندنا السيد اللي كان يسوق في الطوموبيل اللي كان راكب فيها خالي. سمعوا سفيان ما جاش معاكم؟ ونيجي معانا ياك انت اللي كنت تسوق به. احي ولا غير نسيتو ثم على بالكم.